كان في ولد صغير يجي لعند منك يزورك. لازم لها هي حل بقى لمصيبة اللي فيها. هذا اللي بيصير باللي بياكل مع الأخوه. ما بقدر صدق إنه بين يوم وليلة يروح مني ابني وبعم بضحي. اللي بيجيب لي ابني إله مني 50 عصمة اللي يدها. هذا الخيل كان لأبي وغالي على قلبي كتير. خلت غلطة كبيرة. أنا حبيتك. خربت بيت العيلة كلها. طول ما أنا خايف أدور عن الحقيقة. طول ما أنا معك لا تخاف. حتضل عايش بالوهم. نسيت العار اللي لابسنا من راسنا لرجلينا. هذا العار منموت وما بيموت معنا. لأنه نحن عم ندفع ثمن غلطة ما غلطناها. أولاد الحرام اللي مثلك ومثله ما عندهم أخوات. ابني عايش ولا ميت؟ يا أهل عارض المشرية ضعوا بطنوا أبطال الحارة دمهم الطاهر رجع للحارة كرامتها. بس أنا حاسي إنه أنا مصيبة وراها مصيبة تانية أكبر منها. طول ما أنا هون ما حدا حيقرب عليكم. واحد لحاله عم يعمل فيكم كل العمايل. إذا بصير شيء على أخي منا لخلي كل أهل الحارة يشتهوا طعمه. أنا ما باقي لي بيت دنيا غير جاهز لحتى نكمل اللي بلشنا فيه؟ أنت مفكر إنه هذا الشاب اللي اسمه مناع ما رح يدفع الثمن مثله؟ بدك تقضي أمرك أنت وحرمتك هربانة. مين هي؟ شوف أي من بكسورة بتجيبي لحالك ضرة؟ أولادهم أمانة برقبتها. شلون هيك بيصير بدون علم شلون؟ زيخ النار عم يستناكم انت وياه. هيك الواحد بيتبرى من ولده وبيرميه بس مشان يهرب من عطل المربى.